اسمعوني recette اليوم، باش نعمل مقرونة باللحم دجاج في ال four، وباش نعمل معاه كفتاجي، وباش نعمل معاه سلطة blanquette، وعندي déjà سلطة مكحوريه هذيك مش نزيد عليها عظم من فوق، ومش نزيد على مش نزيد نعمل معاها سلطة مشوية واحدة اخرى وفيها سلطة باذنجان معاها، وش نزيد معاهم بريك سوابع، وش نزيد نعمل شنو اخر انا قلت هاي، وشربة شعير بالطبيعه، وش نعمل شوية سلطة مفوره هذيك، وش نعمل معاهم في الواحد غرايبه حمص عجبتني تنطيبها في ساعة في ساعة تشدني جابتني في لحظة غرايبه الحمص طب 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 طب. وش نعمل معاها ملفي. هذوما بالنسبة للعشاء وبالنسبة للحلو. بايلة ما عادش فيا، مش نحط شوية هريسة وشوية طن وعصرة على الشوربة خالص، وأنا بايتة عندها نهارين الشوربة سيئة علي معاك رمضان سيء.